اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعين الكرام، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير، وحابة أشكركم على تعليقاتكم الحلوة اللي ترفع من معنوياتي. واليوم جيتكم بوصفة عشاء تفيدكم وسهلة وسريعة. وهنا عندي كوب إلا ربع حليب، وأربع أكواب من الطحين، وكوب روبة أو زبادي، وملعقة خل، وملعقة خميرة، وربع كوب زيت، وملعقة شكر، وملح، كيس بيكنج باودر، وبيضة. ونبدي طريقة العمل. هنا عندي البيضة، راح أضيف كيس البيكنج باودر، ورشة الشكر أو السكر، ورشة ملح، ملعقة أكل الخميرة أو الخمرة، خل أبيض، وربع كوب من الزيت، والروبة، وكوب إلا ربع من الحليب، وراح أخفقهم بالخفاقة اليدوية لحد ما تتجانس كل المكونات. وتجانست عندي كل المكونات، راح أضيف الطحين. هذا أول كوب. الكوب الثاني ناخلتهم أني، وهذا ثالث كوب، وهذا الكوب الرابع. وأبدي أعجن بهم بإيدي. من بعد ما أعجنها أتركها تختمر، ونحضر الحشوة مالتنا. هنا عندي سبانخ ثارمته بهذا الشكل، وبصل، وجبن. وهنا راح نضيف قليل من الزيت، وأضيف البصل لحد ما يتغير لونه. وتغير عندي لون البصل وصار بهذا الشكل. راح أضيف السبانخ أو السباناق. وهنا صار عندي بهذا الشكل. راح أضيف له ملعقة فلفل أسود، ورشة قليل من الملح، وأقلبهم لحد ما ينشف المي البي. صار عندي بهذا الشكل. راح أطفي النار عليه. وهذه العجينة مالتي اكتملت واختمرت. راح أشكلها على شكل كور. تحبون حجمها كبير أو صغير براحتكم، الحجم اللي تحبونه. كملت العجين. هنا راح أضيف الجبن للحشوة وأخلطهم سوية.
وهنا عندي العجينة راح افتحها بالشوبك بهذا الشكل. وعندي هنا الشوكة او الشطل حسب ما تسمونها، اسويها بهذا الشكل، امشي عليهم وبعدين اجيب السكينة واقطعها بهذا الشكل، وتابعوا الخطوات. وكملتها بهذا الشكل. راح اضيف الحشوة واسدها بهالطريقة، وبعدين بهذا الشكل اجيب الطرف الثاني اوصله وبهالطريقة، وهذا الشكل هيصير. وهنا من بعد ما كملتهم خليتهم يرتاحون. هنا عندي صفار بيض وحليب، راح اضيف لهاي الجهة صفار البيض والحليب، والجهة الثانية راح اضيف لها هنا عندي صفار بيض وقهوة. وشوفوا الالوان مالتها، يعني يا احلى بالحليب وصفار البيض او بالقهوة وصفار البيض، وجربوا الطريقتين. وبعد ما كملتهم راح ارش لهم سمسم. وعندي حبة سودا راح اضيفنها للبقية وادخلها الفرن. وهذا شكلها النهائي من بعد ما طلعتها من الفرن، وإن شاء الله تعجبكم. سهلة وبسيطة وتنفع وجبة عشاء، وإن شاء الله تعجبكم وصفتنا لليوم، ومع السلامة.